السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الكحة أسبابها وعلاجها. الكحة أهم حاجة في الكحة الفترة الزمنية، هذه أهم نقطة. يعني ممكن واحد يجي يقول لك أنا عندي الكحة لمدة أسبوعين ثلاثة، شهر، شهر ونص، أو ممكن يقول لك واحد أنا عندي الكحة لمدة سنتين. تفرق، لأنه لما تكون الكحة جاية على فترة زمنية قصيرة لها أسباب، ولما تكون جاية على فترة زمنية طويلة لها أسباب. فأولا بالنسبة للفترة الزمنية الطويلة اللي هي مثلا كحة، أنا عندي كحة لمدة سنة ونص مثلا، إذا رافقها صفير في الصدر ورافقها كتمة في النفس، وكان المريض بيستخدم أدوية ربو، هذا ربو شعبي مباشرة. لأنه الربو الشعبي ما يجي فترة قصيرة من الزمن. يعني من أهم ميزات الربو الشعبي انه يكون متكرر عبر فترة، لانه مرض مزمن، هو زيه زي الامراض المزمنة الاخرى، فيتكرر عبر فترة طويلة من الزمن. فلازم يكون الكحة هذه لها فترة طويلة من الزمن، يعني سنة، سنتين، ثلاثة، ويرافقها كتمة في النفس، صفير في الصدر، ثقل في الصدر، ويكون المريض عنده تاريخ عائلي انه احد والديه عنده اي مرض من امراض الحساسيه، مش لازم الربو، ويكون جاته نوبات وراح الطوارئ واخذ اكسجين واخذ نيبولايزر. فقصه واضحه انه هي قصه مزمنه ومتكرره، فهي التكرر عبر مدى طويل من الزمن امر جدا مهم في الربو. وطبعا سكه الربو هذه سكه مش حنتكلم عنها الان، لانه لها تسجيلات اخرى بنتكلم عنها. نيجي للكحه اللي هي قصيره، يعني كحه جات للمريض مثلا لمده شهر ونص، شهرين. الكحه القصيره هذه عاده بيكون التهاب فيروسي. يعني واحد بيقول لك، يعني لما تساله تركز معه، بيقول لك انا قبلها كنت مزكم وبعدين نزلت على صدري. عادة بيكون عبارة عن كحة حادة جات بعد التهاب فيروسي، يعني بعد رشح وزكام، زكم ورشح، وبعدين هذا الزكام والرشح نزل على تحت على القصبة الهوائية، مش نزل على الرئة. الرئة تحت، هذه الرئة هذه للربو، لكن نزل على القصبة الهوائية. فالالتهاب الفيروسي كان موجود فوق في حلقه، وبعدين نزل على القصبة الهوائية وعمل في القصبة الهوائية التهاب، والالتهاب هذا مغطى ببلغم جاف، يكح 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 متواصل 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 متواصل، ما يطلع شيء. لا البلغم راضي يطلع لأنه البلغم جاف، ولا قادر يعني يرتاح من الكحة. بيقول لك أنا أكح 24 ساعة، يعني أنا منزعج جدا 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 منها. هي إيش القصة؟ القصة ببساطة شديدة إنه كان عنده رشح أو زكام، طبعا هذا التهاب فيروسي، إنسان مزكم عادي، فلضعف مناعته هذا الرشح والزكام نزل على القصبة الهوائية، عمل التهاب فيروسي في القصبة الهوائية. هذا الالتهاب الفيروسي مغطى ببلغم جاف، لأنه في عندنا بلغم جاف وفي عندنا بلغم لزج، فهو مغطى ببلغم جاف، يكح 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 إلين مسكين، يعني أحيانا بعضهم يطلع. يعني يقول لك الطفل يجلس يكح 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 إلين يطلع، وما بيطلع شيء، ما بيطلع بلغم، ما بيطلع حاجة، لا الكحة بتوقف ولا البلغم بيطلع. طب إيش الحل؟ فهذه هي النقطة اللي لما تكون في الكحة اللي هي نسميها الكحة ذات الفترة القصيرة، طبعا أسبوعين ثلاثة أربعة شهر، شهر ونص، نعتبرها فترة قصيرة. احنا نتكلم عن 6 شهور فما فوق، هذا بالنسبة للفترة الطويلة حقت الربو. لكن الفترة القصيرة عادة تكون يعني ناتجة عن التهاب فيروسي، رشح نزل على تحت. طب هل هناك أسباب أخرى للكحة اللي في الفترة الزمنية القصيرة؟ نعم، هناك أسباب أخرى. أهم سبب لها هو حساسية الجيوب الأنفية. الجيوب الأنفية بتطلع صديد. هذا الصديد، إذن هذا السبب الثاني، بتطلع صديد. الصديد هذا بيروح على الجزء الخلفي من الحلق، وبينزل على الجزء الخلفي من الحلق صديد، بيجي على جدار الحلق، بيسوي له حكة شديدة في جدار الحلق. يقول لك أنا عندي طزة في حلقي، أشير لك على حلقه يقول لك أنا عندي طزة في حلقي، أو عندي خرفشة في حلقي، أو عندي حاجة بتحكني تخليني أكح، ما أرتاح إلا لما أكح.
هذا يعني معلومة احنا بالنسبة لنا في الحساسية معلومة مفهومة، انه في عنده صديد بيخرج من الجيوب الأنفية وبيرجع للجزء الخلفي من الحلق وبيسوي التهاب في جدار الحلق وبيثير الكحة عفوا بشكل مستمر. فهذا السبب الثاني اللي هو ايش؟ اللي هو حساسية الجيوب الأنفية. إذن السبب الأول الربو، ثاني شيء حساسية الجيوب الأنفية، ثالث شيء الالتهاب الفيروسي لما يكون موجود في الحلق فوق وينزل على القصبة الهوائية. طبعا في أسباب أخرى كثيرة جدا لازم نركز عليها. مثلا من أهم أسباب الكحة في الأطفال، يعني سبب مهم جدا في الأطفال، حساسية الحليب الحيواني. طبعا الأم تلاقيها تودي الطفل ل60 طبيب وتاخذ 60 مضاد وتاخذ 60 دواء حق كحة، وبرضه الكحة مستمرة عند الطفل. يجينا في الحساسية نسوي له تحاليل الحساسية يطلع عنده حساسية حليب حيواني. مجرد ما يوقف الحليب الحيواني ويستعيض عنه بحليب نباتي زي حليب الصويا مثلا، بعد أسبوعين ثلاثة، لأنه ما حيخف على طول، تلاقي الكحة بدأت تهبط من نفسها وتخف من نفسها ويصبح الموضوع يعني متحكم فيه. فلذلك هذه أسباب في بعضها لها علاقة بالحساسية وفي بعضها لها علاقة بأسباب أخرى زي الالتهاب الفيروسي. الفرق الرئيسي بينهم هو الفترة الزمنية. لو كانت الفترة الزمنية قصيرة، يعني أسبوع أسبوعين ثلاثة أربعة وسبقها زكمة ورشح، فهذا غالبا يكون التهاب فيروسي في القصبة الهوائية ومغطى ببلغم جاف. لكن لو كانت على فترة طويلة من الزمن عادة تكون إما حساسية حليب حيواني أو تكون التهاب أو حساسية في الجيوب الأنفية بينزل يعني سائل خلفي على الحلق، أو تكون ربو شعبي. طيب هل هناك أسباب أخرى؟ نعم هناك أسباب أخرى زي يعني تخص موضوع طب الأطفال، ممكن تروحوا، بس إحنا نتكلم في الحساسية. هذه الأسباب الرئيسية وتعتبر هي الأسباب المهمة جدا ومتكررة جدا بشكل كبير، واللي دائما تأتينا في العيادات بشكل يومي تقريبا، هي هذه الأسباب الرئيسية. النقطة الثانية، طيب التشخيص، يعني كيف أنا أعرف أي واحد من هذول هو السبب؟ التشخيص من المعلومات حقت المريض قبل ما ندخل في تحاليل المختبر، التشخيص واضح. يعني إذا كان فترة زمنية قصيرة، هذا غالبا عبارة عن وسبق وقال لك أنا زكمت قبله وبعدين يعني نزل على صدري وما تعافى إلى الآن، فهذا غالبا التهاب فيروسي كان فوق ونزل على القصبة الهوائية. هذا أول شيء. الشيء الثاني، لازم نسوي تحاليل حساسية علشان نعرف الموضوع. هل هو طبعا لو كان في صديد نازل من فوق على تحت، هذه معناته جيوب أنفية. ولو كان معاه صفير ومعاه، يعني من معلومات المريض ممكن نعرف ايش السبب. لكن لازم نسوي تحاليل حساسية على اساس نعرف ايش هو المهيج، لانه اللي بيصير في كثير من المرضى انه بياخذ ادوية كحة او بياخذ مضادات حيوية بشكل متكرر، او ياخذ ادوية ربو بشكل متكرر، ولكن المشكلة ما قاعدة بتخف. ممكن تخف فترة من الزمن لأنه عبارة عن أدوية مسكنة، لكنها ترجع بعد ذلك. السبب إيش؟ السبب إنه المهيج لم يتم تشخيصه. فإحنا نسوي تحاليل حساسية للهوائيات اللي هي طبعا أشياء كثيرة، وتحاليل حساسية للطعام، أهم المهيجات عشان نعرف إيش السبب. طيب في سبب أنا نسيت أقوله فوق في الأسباب مهم جدا، وهو حساسية الأدوية. حساسية الأدوية مهمة جدا، ولكن أكثر شيء في كبار السن. يعني واحد كبير في السن قاعد بكحكح لازم، أو مثلا حتى لو متوسط العمر قاعد بكحكح، لازم نعرف هل عنده حساسية أدوية ولا لا. مثلا أهم شيء عندك الأدوية المسكنة، الأسبرين، البروفين، الفولترين، الروفيناك، كل هذه الأدوية المسكنة ممكن تسبب الكحة. كذلك بعض أدوية الضغط مثلا زي أدوية يسموها ACE inhibitors. فأنت إذا كان بتستخدم أدوية مسكنة أو كنت بتستخدم أدوية ضغط، أعرف أنه قد تكون هذه الأدوية لها علاقة بالمشكلة لديك. إذن التشخيص لازم من تحليل الحساسية. طيب يقول لك يا دكتور كل واحد عنده كحة يسوي تحاليل الحساسية؟ لا، إذا كانت المشكلة واضحة نبدأ بعلاجها مباشرة.
يعني واحد عنده جاته زكمة ويعني على طول بعدها نزل الموضوع في صدره، هذا خلاص موضوع واضح يبدأ العلاج مباشرة. لكن لو كان الموضوع ما تعالج، لا خلاص لازم نسوي تحليل الحساسية ونعرف المهيج عشان نقول للمريض كيف ممكن يتجنب هذا المهيج، لأنه لو ما تجنب المهيج المشكلة راح تستمر ولن تنتهي. طيب الآن العلاج، كيف نعالج المريض اللي عنده هذه الكحة؟ طيب أول شيء نقول لازم استبعاد السبب. إذا كانت حساسية أدوية وكان بيستخدم أدوية مسكنة مثلا كانت هي السبب، لازم إيقاف كامل للأدوية المسكنة، وياخذ فقط بنادول أو سولبيدين، أو ممكن ياخذ مرخيات عضلات زي الريلاكسون أو البرافون وبس، لكن ما ياخذ أدوية مسكنة ولا أسبرين بعد الآن. لو كان بياخذ أدوية ضغط تهيج الكحة مثلا زي ال ACE inhibitors أو البيتا بلوكرز، لازم الطبيب يعوضه عنها بأدوية مدرة للبول أو أدوية تقفل قنوات الكالسيوم، يسموها كالسيوم شانل بلوكرز، يعرفوها الأطباء. فإذا أول شيء لازم إيقاف السبب. إذا كان أدوية لازم الأدوية هذه تتوقف وياخذ أدوية أخرى ما تسبب الكحة، هذا واحد. اثنين، لو كان السبب هو عبارة عن اللي هو التهاب في القصبة الهوائية ويغطيه بلغم جاف ناتج عن التهاب فيروسي، لازم نعالج حاجتين، الالتهاب ولازم نعالج البلغم. فبالنسبة لي الالتهاب لازم ياخذ بخاخ فيه كورتيزون، لأن الكورتيزون هو اللي يخفف هذا الالتهاب. نحط له عدة خيارات، يعني عموما هذا النوع من الكحة اللي جات لمدة شهر ونص ومستمرة، أنا أحط صراحة عدة اختيارات. أول شيء نقول له جيب لبان شحري وأنقعه في موية دافية وأشربه، ممتاز جدا للكحة. الحل الثاني، لما تجيك الكحة ممكن تمص قرنفل، تحط قرنفل تحت لسانك أو فوق لسانك وتيجي تمصه، مش تبلعه، تمصه، لأنه في مادة مخدرة توقف الكحة. هذه اثنين. الشيء الثالث ممكن، هذه كلها بدائل يعني. الشيء الثالث ممكن تاخذ حبوب سنجولير تاخذها فترة معينة. الشيء الرابع ممكن تاخذ بخار ماء من دون فنتولين، ما تحط فيه دواء. هذه كلها خيارات للكحة الناتجة عن الالتهاب الفيروسي اللي هي التهاب القصبة الهوائية. ممكن تاخذ بخار ماء بكمية مفتوحة طبعا، لأنه هذا بخار ماء ما في أدوية. ممكن تاخذ بخار ماء ما في أي مشكلة، ما تحط فيه فنتولين وما تحط فيه أي أدوية. فإذا قلنا لبان شحري، مص قرنفل، وقلنا البخار حق الماء، وقلنا سنجولير. طب هذه كلها ما نفعت، ممكن تاخذ حبوب كورتيزون، بريدنيزولون تاخذها، وهذه جدا فعالة لأنه هي أفضل شيء في أنها تقلل الالتهاب الموجود على جدار القصبة الهوائية. تاخذ كورس لمدة أسبوعين إن شاء الله بإذن الله تبارك وتعالى الموضوع حينتهي. طيب هذا بالنسبة للالتهاب. طيب بالنسبة للبلغم، عندك البلغم ممكن تاخذ مذيب للبلغم، شراب مذيب للبلغم مثلا راينوثيول أو غيره، يعني تقول للصيدلي أبغى شراب مذيب للبلغم. هذا بالنسبة للعلاج حق اللي هو الالتهاب الفيروسي اللي نزل على تحت، كان رشح وسبب التهاب في القصبة الهوائية وسبب المشكلة فيها. نيجي بالنسبة للربو، الربو له سكة يعني مهمة جدا، اللي هي لها تسجيل خاص بها ولها أدويتها ولها عالمها. بس أهم شيء في الربو لازم نعمل تحاليل الحساسية عشان نعرف إيش المهيجات. هذه الكلمة دائما بنقولها عشان يتجنب المهيجات، علشان يبدأ الربو يخف، لأنه بدونه حياخد أدوية مسكنة وما حيخف. طيب لو كان حساسية جيوب أنفية، فحساسية الجيوب الأنفية لازم نكتشف إيش السبب حقها، وقد تكون عبارة عن حساسية جيوب أنفية فطرية. فأنا أقول لك أسرد لك، لو كان حساسية حليب حيواني لازم يوقف الحليب الحيواني وياخذ بداله حليب نباتي، وأنا عندي محاضرة كاملة في ذا الموضوع اسمها حساسية الحليب الحيواني عشان لا أجلس أكرر المعلومات اللي فيها. طيب ايش هي المهيجات اللي ممكن تسبب التحسس او الحساسيه سواء في الربو او في حساسيه الجيوب الانفيه؟ قلنا اول شيء في عندك محاضره كامله اسمها تحاليل الحساسيه ما هي، ممكن تسمعها، انا سارد لك هي واحده واحده لكن اذكر لك رؤوس الاقلام. عندك في الهوائيات عرثه غبار المنزل، عندك الفطريات، عندك الحيوانات، عندك النباتات، وعندك الطيور. بالنسبة للطعام في أشياء كثيرة جدا أهمها حساسية الحليب الحيواني، وحساسيات أخرى كثيرة تندرج تحتها، والله أعلم وشكرا جزيلا.